مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. تكون في la vidéo تاع نهار اليوم partager فيها معاكم recette تاع la pâte feuilletée. هاد la pâte feuilletée بزاف سهلة في التحضير تاعها. انا pour moi نشوفها ما تعب ما تدي بزاف وقت، وتجيكم من اروع ما يكون. ديروا بها les sucrés les salés كيما تحبوا، تقدروا تخدموا بها المالح والحلو، وتجيكم قلت لكم من اروع ما يكون، ت développer لكم très très bien وتجي كيما يحب خاطركم. انا جيت نحضرها معاكم باش توجدوها في شهر رمضان ان شاء الله. C'est vrai que la vidéo راهي شوية en retard، mais انا هذا باش قدرت نحضرها، كنت شوية occupée مع la fac وكلش، حتى لدوكا باش قدرت نحضرها وجيت ن partager ها معاكم. دوكا نبداو بسم الله نحضروا في la pâte feuilletée تاعنا مع بعض. هنا كان عندي 800 غرام تاع فرينه، نجي نضيف عليها مغرفه صغيرة تاع ملح ومغرفه صغيرة تاع سكر. ديروا لها شوية ملح شوية سكر، قلت لكم parce que تقدروا تخدموا بها حفايس حلوين وحفايس ملحين، نفس la pâte تخدموا بها المالح والحلو. هنا كنت درت مغرفه صغيرة تاع سكر، ودوكا ضفت عليهم مغرفه صغيرة تاع ملح. وهنا قلت لكم كان عندي 800 غرام تاع فرينه. ودوكا نجو نزيدو نضيفو عليها 5 مغارف كبار تاع زيت. هكذا راني نكيل قدامكم بالمغرفه باش تشوفوا كل حاجة قدام عينيكم. درنا مغرفه صغيرة تاع ملح، مغرفه صغيرة تاع سكر، وخمس مغارف كبار تاع الزيت. انا هاد la pâte feuilletée هي اللي معتمدتها، à chaque fois ندير la pâte feuilletée ندير هاد la recette. Alors قلت لكم راني مجربتها وناجحة 100%. ديروا بها les vol-au-vent ي développer لكم très très bien، واش تخدموا بها حيجيكم ما شاء الله. انا قلت لكم à chaque fois ندير la pâte feuilletée ندير هاد la recette، من نهار سيتها اعتمدتها. ونزيدو نضيفو عليها مغرفه صغيرة تاع خل، هذاك الخل نديروه comme conservateur. ودوكا نجو نخلطو كامل هاد المكونات très bien مع بعضهم باش نجو نبداو نطمو فيهم بالماء. دوكا بعد ما خلطت très bien هادوك المكونات مع بعضهم، نجي نبدا نطم في la pâte تاعي بالماء. هنا كي تجو تطمو la pâte تاعكم لازم تطموها pâte شده روحها، ما ديروهاش pâte طرية بزاف parce que حتعذبكم في الخدمة تاعها وتقعد غير تلاصق لكم. تما لازم ديروا la pâte تاعكم شاده روحها، ما ديروهاش مطلوقه هكذا باش تخدموها facilement وما تجيكمش هذيك la pâte feuilletée تاعكم كامل تلاصق. وهنا طموها بماء من حنفية عادي، ماشي لازم ما دافي ولا، طموها بماء عادي. دوكا هكذا نطمو la pâte تاعنا. قلت لكم كي طموها ديروا بالعقل الماء، ما تزربوش روحكم باش ما تجيكمش la pâte تاعكم مطلوقه بزاف وما تقدروش تخدموها. parce que كيما على بالكم la pâte feuilletée حنديروا لها les tours وكلش، لو كانت تكون تتلاصق هذيك la pâte وطريه ما راكوش كامل حتقدروا تخدموها كيما تحبوا، حتعذبكم. دوكا انا نكمل نطم la pâte تاعي ونعاود نرجع معاكم بعد ما نكون كملت طميتها. هاي la pâte تاعي بعد ما كنت كملت طميتها. هنا شوفوا القوام تاع la pâte تاعي راهي شاده روحها très très bien، ما راهيش كامل مطلوقه. شوفوا نوريكم في القوام تاعها، ما لازمش كامل تكون تلاصق لكم في يديكم، parce que كيما حتكون تلاصق لكم في يديكم حتلصق لكم من بعد كي تجوا تدخلوا لها هذيك la margarine. دوكا هكذا نخلو la pâte تاعنا تريح، نخلوها واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة. Après نجو باش نبداو نخدمو في les tours تاعنا، نغطوها نخلوها تريح. En tout cas كي تخلوها تريح تعاودوا ترجعوا ليها تصيبوها déjà زادت تلقت روحها شوية. C'est pour ça قلت لكم لازم la pâte تاعكم تخلوها شاده روحها هكا باش تخدموها à l'aise. نخليها تريح ونرجع معاكم. دوكا في هذاك le temps اللي تكونوا خليتو هذيك la pâte تاعكم تريح، تجيبوا la margarine تاع ال feuilletage تاعكم وتبداو تخبطوا فيها هكذا بالحلال. انا je préfère هاد la méthode، ما ن râper la margarine ما والو، نخبطها غير بالحلال، نفتحها شوية ونخدم بها normal بلا ما تقعدوا ت râper فيها، ما تزيدوش شغل على روحكم. انا نشوفها بلي كي تكون la margarine تاعكم طرية لازم ما تكونش في الفريجيدير، تكون يابسة هكذاك، حتجيكم بزاف سهلة ما تعذبكم ما تدي الوقت. انا كنت فتحت الكاغط هذاك تاع la margarine وزدت غطيتها من الفوق papier cuisson هكذا باش ما تلصقليش كامل في الحلال، ونفتحها très bien، ندير لها شكل تاع مستطيل ولا مربع كيما حبيتو، l'essentiel تفتحوها مليح. Après نجو نحطوها في la pâte تاعنا. دوكا هكذا نفتح فيها بالحلال، شوفوا tellement طرية تفتح لي كي العجينة، تفتح لي facilement. قلت لكم il suffit برك la margarine تاعكم تكون بدرجة حرارة المطبخ، ما راهيش حتعذبكم كامل في الخدمة تاعها. نتوما برك تجبدوها à l'avance، خلوها برا après خدموا بيها. دوكا نجي باش نبداو نخدموا la pâte feuilletée تاعنا مع بعض. هنايا كنت رشيت le plan de travail تاعي très bien بالفرينه. لازم toujours تعاونوا روحكم بالفرينه باش la pâte تاعكم تمشي لكم facilement. كي تكونوا دايرين الفرينة مليح حتمشي لكم très bien هذيك la pâte، ما تقعد تلصق لكم ما والو. دوكا قلت لكم كي تخلوا la pâte تاعكم واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة، تجي تصيبوها مريحه très bien، تفتحوها وهي تمشي وحدها. شوفوا كيفاش تفتح لي facilement. دوكا نفتحوا هكذا la pâte تاعنا مليح باش نجو نديرو فيها هذيك la margarine. دوكا نجو ندخلو غير هذيك la margarine باش نبداو نحسبوا les tours. هكذا فتحوها très bien هذيك la pâte باش نغطو كامل la margarine، لازم ما تقعدش كامل تبان لكم باش تدخلكم كامل داخل هذيك la pâte. هذيك la pâte تاعي بعد ما كملت حليتها très bien، قلت لكم لازم تفتحوا مليح la pâte تاعكم باش كي تجوا تغطوا بها هذيك المارغرين تكفيكم تغطيها لكم كامل. رفدت les côtés التحتاني والفوقاني، après زدت رجعت عليها الجناب. شوفوا كيفاش غطيت كامل la margarine تاعي، ما تلزمش تبقى لكم كامل تبان باش تدخلكم داخل هذيك la pâte، ما تخرجلكمش كامل على برا. دوكا نجي نبدا نخبط هكا فيها بالحلال هكذا باش la margarine تاعي تمشي لي très bien في هذيك la pâte، ما تقعدش تمشي لي في بلايص وبلايص ما تمشيليش منهم. alors خبطوها هكذا باش تمشي لكم بالتساوي. هنا كي تكونوا تحلوا في la pâte feuilletée تاعكم، ابداو من النص وهبطوا لتحت، ومن النص وطلعوا لفوقها، وهاد le tour ما نحسبوش، هاد le tour دخلوا به غير هذيك la margarine. كي تكونوا تخدموا la pâte feuilletée تاعكم لازم تحلوها très bien، alors لازم لكم بزاف l'espace باش تقدروا تحلوها وتخدموا genre à l'aise. alors de préférence ديروها هكذا في الطابله ولا باش تخدموها كيما يلزم الحال. قلت لكم هاد le tour ما نحسبوش، genre هاد الفتحة هادية ما نحسبوهاش كامل، هادي دخلنا فيها غير la margarine. هنايا كنت نصور كان تليفون قريب، après ما قدرتش parce que خلاص لي l'espace تولو ما تشوفونيش. alors هنا كنت عيطت لماما تجي تصورني، alors هنا ماما هي اللي كانت تصور، وجيت بديت نحل في la pâte تاعي معاكم. لازم هكذا تفتحوها très bien، c'est pour ça قلت لكم لازم لكم l'espace كي تكونوا تخدموا في la pâte feuilletée. شوفوا نفتحوها مليح هكذا باش ناسيريو بلي هذيك la margarine هي تمشي لنا كامل في هذيك la pâte. شوفوا la pâte تاعي كيفاش فتحتها très bien، لازم تفتحوها هكذا مليح la pâte feuilletée تاعكم باش تاسيريو بلي la margarine تاعكم مشات لكم كامل في هذيك la pâte. après ما كملنا فتحناها très bien، نجي نديرو le premier tour، نديرو tour simple هو الاول. شوفوا كيفاش نطووه، نرجعو côté الاول، après نرجعو ليه côté deuxième. هنا كي ترجعو ال côté deuxième لازم ندخلو شوية l'espace باش ما تجيكمش la pâte فوق la pâte، لازم تطوها سوا سوا. هذا نقولوا له tour simple، تسمى tour الاول نديروه tour simple. après كي تجو تفتحوا la pâte تاعكم، شتو هذيك الغلقه هي اللي ديروها في ال côté، وهذوك الفتحات الزوج وحده تجي مقابله، وحده مقابلتكم وحده راهي مقابلتني. هكا تجو تفتحوا la pâte feuilletée تاعكم. هذه هي la méthode تاع الصح، هكا تجيكم la pâte feuilletée تاعكم ما شاء الله. قلت لكم الغلقه اللي غلقناها تحطوها في les côtés، والفتحات هذوك الزوج وحده راهي مقابلتني و deuxième راهي مقابلتكم. ودوكا نجو نبداو نفتحوا في la pâte feuilletée تاعنا. دائما كي تكونوا تبداو تفتحوا la pâte feuilletée خبطوها هكذا شوية بالحلال كما كنت تشوفوا قدامكم في la vidéo هكذا. قلت لكم باش تضمنوا بلي هذيك la margarine اي تمشي لكم كامل مع هذيك la pâte. après من النص وبداو تطلعوا للفوق، ومن النص وتهبطوا لتحتها. هذه هي كيفاش تفتحوا la pâte feuilletée تاعكم. هذا ما كانوش فيها عندكم شحال ديروا من tour، ديروا 4 tours. ديروا tour simple اللي انا درناها دوكا، après نزيدو نديرو deux doubles tours، دوك نوريكم كيفاش طو double tour، ونزيدو tour simple هذاك هو اللي نخدمو به la pâte. genre هكذاك ما نزيدوش نفتحوها، كي نفتحوها نطيبوها نخدمو بها واش انا حابين. انا pour moi والله غير je trouve بلي ما تعبش. علاش تروحوا تشروها من برا وانتم يا ربي نص ساعة وانتم وجدتوها؟ اذا شفتوا بلي genre هذاك le jour même حتدي لكم وقت، تقدروا توجدوها في الليل في رمضان، ولا رانا دوكا la veille تاع رمضان، وجدوها وخبوها في ال congélateur. هكذا كي تحبوا طيبوا بها ما عليكم غير تجبدوها من ال congélateur، تخلوها تطلق روحها وتخدموا بها normal، ما رايحة تفسد لكم ما والو، حتقعد لكم ما شاء الله. انا déjà هاد la quantité اللي درتها دوك تشوفوا مع الاخر تاع la vidéo وريتكم كيفاش خبيتها في ال congélateur، وكي نحب نطيب بيها ما عليا غير نجبدها من ال congélateur ونطيب بيها، هذا ما كان نصيبها واجدة. هكذا دوكا نفتحو très bien la pâte تاعنا كيما راكم تشوفوا قدامكم. لازم تمشوا مليح هذيك la margarine تاعكم في هذيك la pâte، وكي تكونوا تحلوا في la pâte تاعكم حلوها غير بالعقل، ماشي لازم تضغطوها، la pâte وحدها تمشي. واذا شفتوها بلي راهي genre ماهيش تحب تمشي لكم مليح خلوها تريح، هذا ما كان. هاي ليك la pâte تاعي بعد ما حليتها، شفتوا كيفاش حليتها طويلة. دوكا نجو نديرو لها double tour. كيفاش نديرو double tour تاعنا؟ نحكمو la pâte تاعنا ونطوها في النص. هنا نطوها في النص غير باش نشوف هذاك le trait تاع النص، باش كي نجي ندير double tour نعرف حتى من نلحقها، ونجيب côté الاول نلحقو شوية قبل من النص باش نخلي هذاك le vide في النص، ونزيد ال côté ال deuxième كيف كيف، ونخلي قلت لكم نخلي شوية قبل من النص باش كي نطوي وحده على وحده ما يجوش فوق بعضهم، ونجي نطوي وحده فوق وحده. هذا هو اللي نقولوا له double tour. نديرو منه زوج، هذه الاولى ونزيدو واحدة اخرى. وهنايا جيت قلبت قدامكم la pâte باش تشوفوا كيفاش نجو نفتحوها. هذيك الغلقه اللي شفتوها حطيناها في ال côté، وزوج فتحات اللي في les côtés، وحده راهي مقابلتني وال deuxième راهي مقابلتكم. Je pense que راهي تبان قدامكم في la vidéo، راكم تشوفوا شرحت لكم très très bien. ودائما كما نقول لكم لازم تعملوا روحكم بالفرينه باش تمشي لكم مليح la pâte. واذا شفتوا la pâte تاعكم راهي تولي معاكم، genre نتوما تفتحوا فيها وهي تولي معاكم، ما عليكم غير تغطوها هكذا في le plan de travail، تغطوها ب torchon ولا تخلوها ت reposer شويه، ومن بعد تعاودوا تولوا ليها هكذا كيما درنا مقبيله. نجو نبداو نخبطوا في la pâte تاعنا بالحلال باش تمشينا مليح la margarine في هذيك العجينه. Après من التحت، من النص ونطلعوا الفوقه، ومن النص ونهبطوا لتحت. هذا ما كمش فيها la pâte feuilletée وتجيكم ناجحة 100%. هكذا نزيدو نفتحوها la deuxième fois. Essayez تكونوا تفتحوا في la pâte تاعكم ما تخلوهاش تعوج لكم بزاف. اذا تعوجت لكم في les côtés، c'est pas grave parce que حيعاودوا يدخلوا لداخل. وهذا ما كان. دوكا نزيد نفتح هاد la pâte تاعي pour la deuxième fois، ومن بعد نزيد نجي ندير le tour double معاكم مرة واحدة اخرى. هذيك la pâte تاعي بعد ما كنت ما فتحتها très bien، شوفوا قد ما رجعتها كبيره. دوكا نجي نزيدو نديرو double tour كيما درنا مقبيله، نطولو la pâte تاعنا على النص باش نشوفو المنتصف يبان لنا، ونجو نديرو le double tour تاعنا. نطوها في ال côté الاول، هذاك الخط تاع double tour كنت نفهم فيكم، قلت لكم لازم كي ترجعوا la pâte تاعكم تخلوا l'espace. هنا malgré كنت خليت l'espace، mais حسيت بلي la pâte تاعي تحطت وحده فوق وحده، وهي لازم ما تحط لكمش كامل وحده فوق وحده. Alors جيت سقمتها هكذا، نطويتها double tour deuxième، ونزيدو نجو نحلوها بنفس الطريقه. و toujours كي تجو تحلوا la pâte تاعكم لازم تعاونوا روحكم بالفرينه، وما تنساوش la méthode اللي قلت لكم عليها، الغلقه تكون في ال côté وزوج فتحات هادوك، وحده مقابلتني وحده مقابلتكم، وتجو تبداو تحلوا في la pâte تاعكم normal، تخبطوها هكذا بالحلال كيما درنا في المرات الاولين. Après من النص تطلعوا الفوق ومن النص تحبطوا لتحت، ونفتحوا la pâte تاعنا très bien كيما درنا في المرات اللي فاتوا. كل حاجة راهي claire nette قدامكم، شفتوا كل حاجة في la vidéo وشرحت لكم كل حاجة من قلبي. هكا جميع وحده تسيها، je pense pas حتصيب complication ولا، parce que راني مديت لكم كلش، شرحت لكم كل حاجة ب les petits détails. Alors اللي تشوف هاد la vidéo وتجرب la pâte feuilletée حتنجح فيها sûr. قلت لكم la pâte تاعكم ما لازمش تكون طرية بزاف باش كي تكونوا تخدموا فيها وتكونوا ديروا هاد les tours تجيكم سهلة. وتانيتك وشحال عندنا من tour؟ قلت لكم عندنا deux doubles tours و deux tours simples. نديرو tour simple، après نديرو deux doubles tours، après نزيدو tour simple، وهذاك هو اللي نبداو نخدمو به la pâte تاعنا. تما ما نزيدوش نفتحوها، تما كي نفتحوها نديرو بها واش حبينا. انا هاد la pâte feuilletée كنت خبيتها في ال congélateur، mais في رمضان ان شاء الله كي حنجبدها ونطيبها بها كش حاجة حنصور معاكم bien sûr، اذا درت بها les vol-au-vent ولا درت بها les salés واش درت بها حن partager معاكم ان شاء الله. دوكا نكملو نفتحو la pâte تاعنا très bien كيما درنا في المرات اللي فاتو. لازم تفتحوها مليح هذيك la pâte، قلت لكم باش t'assurer بلي هذيك la margarine تاعكم دخلت لكم très bien في هذيك la pâte، ولازم ما تقطع لكمش la pâte باش ما تخرج لكمش منها هذيك la margarine. خدموها بعقلكم و essayez ما تقطعوهاش باش ما تخرج لكمش منها كامل هذيك la margarine. ودوكا après ما كملنا حلينا la pâte تاعنا، نجي نديرو le tour الاخر اللي هو tour simple كيما كنا درناه في الاول. نرجعو côté تاع la pâte الاول ونزيدو نرجعو فوقو côté deuxième. وهنا كي ترجعوا كي تطولوا la pâte تاعكم لازم ما تخلوش وحده تطوالكم على الداخل، ما تحطوش وحده فوق وحده، لازم تحطوهم juste فوق بعضاهم. وهكذا تكون la pâte feuilletée تاعنا واجدة، ما كاش اسهل من هذا. هكذا هايليك la pâte تاعي c'est bon راهي واجدة قدامكم. Alors نتمنى من جميع وحده شافت la vidéo تاعي تجرب هاد la pâte feuilletée وتنجح فيها وتخلي لي اراءها في التعليقات. هنا كنت نوريكم في هذاك ال feuilletage، هنا كي قطعتها بالموس وكانت la pâte تاعي شوية متلوقه، alors فسدت لي شوية هذوك الخطوط، mais ماشي صح كي تشوفوها دوكا، صح كي تشوفوها كيفاش طيب وت développa وكلش. Alors نتمنى من جميع وحده شافت هاد la vidéo ندير اشتراك في القناة تاعنا، هكذا باش كي ن partager معكم les vidéos تدي des idées واش تقدر تحضر بهاد la pâte feuilletée، même واش تحضروا لفطوركم وكلش، حن partager معكم قدر المستطاع ان شاء الله. هكذا انا هاد la pâte feuilletée تاعي تقسمتها ل quatre morceaux باش نجمدها في ال congélateur باش ال morceau اللي نجبدو نخدم به. نتوما اذا كنتو genre بزاف في الدار قسموها على زوج، ولا نتوما تعرفوا شحال تحقوا ال quantité، mais حنا ماشي بزاف في الدار، alors كي نقسمها على 4 كي نجبد وحده ونطيب بها هذاك النهار حتكفيني suffisamment. كيفاش تخبوها في ال congélateur؟ هنا كنت ن partager معاكم كنت نخبي فيها، تقسموها هكذا وتخبوها في ال papier film وتحطوها في ال congélateur. هذا ما كان، هادو ما تحضيرات رمضان اللي نعرفوهم كامل، هذا هو ال vibe تاع رمضان اللي والفناه. Alors نتمنى من جميع وحده جربت هاد la pâte feuilletée ونجحت فيها تخلي لي ارائها في التعليقات وتشترك في القناة باش تشوف les recettes واحد اخرين. وهكذا نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo تاع نهار اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم صحة رمضانكم وربي يقدركم على صيام وقيامه مع كامل vos familles ان شاء الله. ان شاء الله يجوز علينا بالصحة والعافيه، هذا هو le plus important. ودوكا ما بقى لي غير نقول لكم صحة رمضانكم pour une deuxième fois، ونتلاقاو في فيديو اخر. سلام.